جوز قرداحي الاهل مشان ما تطلب مني غني الله يرضى عليك. لحظة هل قد صوتك شارمان وعنده جاذبية؟ اكيد صوتك حلو بالغنى بس بينشز حلو لا. بس بينشز لا بدي اسمع منك شيء شو بدك تسمع؟ اعوذ بالله شيء حلو نجوى كرم اذا بتغني بدي اسمع. بتغني انت بغني معك يلا بغني انا اذا بدي اسمع صوت جورج قرداحي بنشز مكسب بنشز انا بنشز بالصعيد بدي اسمع شو بنسمع منه لجورج مشان شيء وطني خليهم مبسوطين على صوت نجوى حب اسمع دخيلك شو حب اسمع لا والله صوتي انت وصغير جورج قرداحي والله بنشز صوتي انت وصغير شو بتغني كنت؟ انت وصغير شو ما كان بس ما بحفظ لحن شي حلو ما بحفظ لحن شي لفيروز اكيد تحفظ حبك يا لبنان يلا بس ما بعرفها بس يلا مقطع صغير خذي عني يلا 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 الي يلا ماشي الحال شو بدنا نعمل نبلش من عند استاذ جورج يلا حط يا يلا بحبك يا لبنان يا وطني بحبك مش بالك بسهولة كبيرة بحبك بحبك يا لبنان يا وطني بحبك مش بالك بجنوبك بسهلك بحبك تسأل شو بني وشو اللي ما بني تسأل شو بني وشو اللي ما بني بحبك يا لبنان يا وطني نشز احسنت